السلام عليكم الزلفلاون، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتكم الرياضيه والاخباريه جياسكا اخبار تيفي التي تاتيكم دائما بالحصري والجديد وكل ما هو جديد باذن الله. كما راكم تشوفوا التقرير ولا تصريح حمدي. اخر ما قاله قال لك حمدي: لن نترك الشبيبه تعاني في هذه المرتبه. مدرب شبيبه القبائل اللي فري اهلكنا بالبزاف، راه صرح في ندوه صحفيه وكل شيء. قال لك: اثناء الندوه الصحفيه التي عقدها بمدرب الشبيبه ميلود حمدي بعد لقاء الشباب، قام ببعث رسالة تفاؤل لأنصار النادي بخصوص مستقبل الفريق، أين كشف قائلا: لابد أن يعي الجميع بأن الكل معني بالوضعية الحالية للفريق. قال لك: نحن هنا من أجل إنقاذ النادي. وأنا والله صراحة شكيت، نحن هنا من أجل إنقاذ النادي. أنت راك زدت هلكت النادي، ولن نترك الشبيبة تعاني في هذه المرتبة مهما كانت العواقب. راك زدت هلكت الشبيبة، وانا نظن انك يا اخي العزيز تخليها احسن. يتولى المهام بن صافي، ممكن يغير شبيبة القبائل، وممكن ان شاء الله راح يفيدنا بالبزاف. قال لك: لابد من اصلاح الكثير من الامور قبل فوات الاوان. واضاف حمدي في هذا الشان: اعلم ان انتقاد الانصار لنا اصبح كبيرا. درك سما هو راه على بالو بلي الانصار راهم ينتقدوا فيه بزاف، واصبح الانتقاد كبير جدا. لكن الشيء الاكيد هو اننا سنعمل سويا من اجل ان نجد الحلول واصلاح الامور قبل فوات الاوان، على اعتبار ان الكل ماني، ولا بد من ان نكون على درايه باننا اصبحنا في حاجه ماسه الى الهدوء اكثر من اي وقت مضى. هذا اخر ما قاله المدرب حمدي، واخر ما كشفه. صراحه بزاف والله بزاف دي زارتيكل راهم قاعدين يتحطوا على شبيبه القبائل. كي تشوفهم والله قلبك يوجعك. كيما ثاني تشوفوا في الجريده اليوم واش حطوا، والله حطوا بزاف حوايج والله صراحه. قال لك: الجياسكا في اسوأ نسخه، وموبيليس ستتخذ اولى قراراتها اليوم. سما راي اليوم كاين ان شاء الله اجتماع مع موبيليس وكل شيء. عندنا حراق ومنصوري وبن ساحه اول مسرحين، والقائمه ستتوسع. وترى يريد اللعب في تونس، وعليلي لن يغادر مجانا. حتى عليلي ما راهوش مغادر مجانا ومازال. حمدي قال لك: لن نترك الشبيبه تعاني في هذه المرتبه. ماناش فاهمين. اما يا ريشان، والله الامور صراحه لا تبعث على الارتياح في الجياسكا. الامور ماشي تبعث على الارتياح في الجياسكا. اما المدرب يا ريشان، صراحه رئيس شبيبه القبائل يا ريشان يزيد، راهو ما تكلمش نهائيا، راهو غير فقط ساكت وقاعد يتفرج. ما فهمناش هذا الرئيس واش راه يستنى من شبيبه القبائل، واش راه يستنى من مغادره شبيبه القبائل، ومن سيتولى هذه المسؤوليه تاع شبيبه القبائل. لكن الله يا شبيبه القبائل، لايك على الفيديو، بارطاج هذا الفيديو. اذا ما راكش مابوني، ابوني في القناه وفعل زر الجرس كي يصلك كل ما هو جديد، وخليونا الاراء تاعكم ديما في التعليقات باش نستفادوا منكم.